देवबंद से हाँ प्यार है, देवबंद से हाँ पालिहाना प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिल मुस्तफ़ा व अला आलिहि व सहबिहि व मन इत्तबा। असातिज़ातिल मुबज्जलीन al-barara व इख़वानिल अ'iज़्ज़ा, अरदtu an uqaddima ilaykum taqriran wajizan 'an an-nadi al-adabi wa ulqiya ad-dawra 'ala ta'sis al-jam'iyyati wa ahdafha wa nashatatha khilal al-'am al-hali. أيها الكرام، اللغة العربية مفتاح الشريعة الإسلامية الغراء، واللغة الأم لهذه الأمة البيضاء، وهي لغة حديت ولم تزل تحظى في كل عصر ومصر بكبير الاهتمام وبالغ الاعتناء. يخدمها الأدباء البلغاء والشعراء الفصحاء والبارعون من الكتاب والخطباء والعلماء، حتى صاروا العجم في خدمتها كتفا بكتف مع العرب العرباء. أيها السادة والحضور، الهند لها حق الفخر والاعتزاز بالعديد من العباقرة الذين قاموا من أجل اللغة العربية بخدمات جليلة وبذلوا في سبيل تطويرها وترويجها مساعي مكثفة وجهودا مثرية، منهم الأستاذ الكبير والمربي الجليل الشيخ وحيد سماء الكيرانوي طيب الله ثراه وجعل الجنة مثواه، الذي له مؤلفات قيمة باللغتين العربية والأردية، كما ألف القواميس السخمة من العربية إلى الأردية ومن الأردية إلى العربية، وهو الذي أسس جمعيتنا الحبيبة العظيمة العميقة المسمى بجمعية النادي الأدبي لطلبة دار العلوم ديوبند. أسسها فضيلته قبل أكثر من نصف قرن سنة 84 و300 بعد الألف من الهجرة، الموافق لسنة 64 و900 وألف من الميلاد. أيها الحفل الكريم، جمعية النادي الأدبي لطلبة دار العلوم ديوبند جمعية عربية تابعة للجامعة، أعني دار العلوم ديوبند، وتعمل تحت إشرافها أساتذتها الأدباء البارعين النابغين، وتهدف إلى نشر اللغة العربية وخلق جوها في بلاد الجامعة. هذا ومن أجل تحقيق هدفها السامي تقوم الجمعية بنشاطات وفعاليات خلال كل عام دراسي، وهذه حضراتكم الكريمة منجزاتها ومكتسباتها الفائقة التي قامت بها خلال العام الحالي. أيها الجمع الميمون، شهد مكتب النادي الأدبي اجتماعا سره وأحسنه في آل الباقي، كان مسرورا بما أنه زار الأساتذة المبجلين المشرفين على النادي الأدبي، وحزينا في ذكرى من غاب عنه للأبد، وهو الفقيه ورئيس النادي الأدبي سابقا المخري السيد محمد عثمان المنصور كوري، تغمد الله بفسيح رحمته وإكرامه. هذا وفي الاجتماع انتخب الأساتذة 25 طالبا بصفتهم مسؤولين عن النادي الأدبي، فمنذ ذلك اليوم لم تزل الجمعية جارية تقوم بالنشاطات إلى يومنا هذا الذي تعقد فيه احتفالها السنوي الميمون. أيها المستمعون، في هذا العام التحق بالنادي الأدبي 150 طالبا وليتمكنوا من النطق والخطابة بلسان عربي مبين. أقامت الجمعية 16 برنامجا أسبوعيا خطابيا وألف فيها 49 طالبا، وسينال كل واحد منهم جائزة غالية ب500 روبية. كما أقامت مسابقة خطابية ساهم فيها 27 طالبا، والفائزون منهم بالأرقام الممتازة 12 طالبا. للفائز الأول جائزة ب500 روبية، وللفائز الثاني ب350 روبية، وللفائز الثالث ب250 روبية، وجميع الجوائز ب50